دونك نبداو على بركة الله. التمرين الاولاني في السيري ديال لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. بالنسبة للتمرين عطينا on ajoute une masse M est égale à 2,8 de la l'émail de fer. نسطر على هاد l'émail de fer وبالضبط Fe. donc Fe à un volume V est égal à 25 millilitres ou là 25 centimètres cubes, c'est les mêmes. d'une solution ديال l'acide chlorhydrique. l'acide chlorhydrique معروف لينا ب HCl. هنايا H plus Cl moins. de concentration C est égal à 1 mol par litre. Il résulte de la réaction qui se produit la formation des ions de ferreux F2+. اش قال لك؟ قال لنا باللي من بعد مني درنا هاد لاجوتاسيون ديال لا ماي دو فير على هاد لا سوليسيون ديال لاسيد كلوريدريك، ياك شنو لقينا بان ظهر لينا هاد الايون هذا، ياك وديجاجا لينا رياكسيون ديالنا، ديجاجات لنا واحد الغاز اللي هو ديال H2. مزيان، يعني عطيناه Fe لقينا Fe2+، عطيناه H plus زائد Cl moins عطانا H2. مزيان، بالنسبه لهاد Cl moins ما كتدخلش ليا في التفاعل، غادي تدخل ليا غير هادي. مثلا جينا عندي واحد لو بيشي هنايا، غادي ندير فيه عندي فيه مثلا لا سوليسيون ديال لاسيد كلوريدريك H plus و Cl moins، وغادي ناجوتي عليه الاف او دي لي ماي ديال الاف او. مزيان، من بعد شنو غيظهر ليا؟ من بعد غادي نلقى واحد لا سوليسيون اخر اللي غادي نلقى فيه لي زيون ديال اف او 2 بلس، وغنلقى فيه لي غاز ديال الهيدروجين، ثنائي الهيدروجين، وغادي نلقى فيه سي ال موان. سي ال موان ما غاديش تدخل ليا في التفاعل، داكشي اش غنلقاها هنا وهنا. صافي، مزيان. نشوفوا دابا بالنسبه للسؤال الاول ديالنا. السؤال الاول ديالنا قال لك écrire la réaction ديالاش qui se produit de déterminer les quantités de matière initiale des réactifs. غادي نكريرو les équations اللي عندنا في هاد الرياكسيون هادي، وغادي نحسبوا les quantités de matière ديال les réactifs. مزيان، دونك بالنسبه غنجيو لاول حاجه بالنسبه للرياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. اول حاجه دير هي تحدد لي كوبل فاش كنقول لي كوبل اوكس ريد. صافي، غنحدد دابا شحال عندي من اوكس ريد. عندي جوج ديال لي كوبل، الكوبل 1 والكوبل 2. بالنسبه للكوبل 1 اختاروا حنا هو ديال لو فير. حنا في الاول قالك اون اجوت اون ماس ديال لا ماي دو فير، دونك في لي رياكتيف عندنا اف او، ياك غنجي نحط انا اف او ولي زيون ديالها اف او 2 بلس، اف او 2 بلس. واخا، ولكن شكون هو تما لو ريدكتور وشكون هو لوكسيدون؟ دونك هنا كيكون لوكس وهنا كتكون لو غيد. بالنسبه لاف او سي ان غيد، و اف او 2 بلس سي ان اوكس. صافي، دونك هذا هو الكوبل ديالي. الكوبل ديالي دابا الا بغيت ندير له المعادله ديالو غادي غير نجي غادي نحط باش غنبدا في لي رياكتيف. باش غنبدا بهذا اللي عطاني هنايا اف او، غيعطيني اف او 2 بلس. بقى لي دابا غير نوازن المعادله ديالي. باش نوازن المعادله ديالي غنزيد جوج ديال لي زيليكترون. ها هي المعادله الاولى ديالي. المعادله الثانيه شنو عندي انايا لاسيد ديال كلوريدريك. قلنا السي ال موان ما غتدخلش ليا في التفاعل، دونك حنا غادي نمشيو نركزوا على اش بلس، وبالضبط على اش 2 هو اللي ديجاجا في الرياكسيون، والاش بلس هي اللي تفاعلت ليا في الرياكسيون. مزيان، عندي اش بلس كانت عندي في الاول، يعني في الاول كانت عندي اش بلس. لا تسمحوا لي، غادي نشوفوا حنا في الرياكسيون غادي نحطو في لي رياكتيف اش بلس، او في لي برودوي غنحطو اش 2. مزيان، دابا لي كوبل. الكوبل شكون اللي غيكون في الكوبل؟ هو بالنسبه للاش الهيدروجين ولا اش 2 سي ان غاز، ياك هاد الغاز هذا سي ان ريدكتور هنايا، و اش بلس سي ان اوكسيدون.
مزيان. دونك اش بلس كتعطينا اش دو. باش نوازنو المعادله عندنا جوج هنا ديال لي اش، وهنا عندنا اش وحده. غنضربو هادي في جوج. ملي غنضربو هادي في جوج غنلقى بلي كاينين جوج ديال الشحن اللي هما موجبه. دونك خصني نزيد لي زيليكترون. لي زيليكترون فين غنزيدهم؟ كنزيدهم في البلاصه اللي كيكونوا عندي لي بلس. دونك غنزيد هنا لي زيليكترون. وشحال ديال لي زيليكترون؟ جوج. طب هذه المعادله ديالي الثانيه. مزيان، انا حددت هادي. من بعد غادي نحددو لو بيلون ديال هاد لا رياكسيون هادي. لو بيلون ديال هاد الرياكسيون غير كندير لا سوم، غير هو كنرد البال لشحال عندي ديال لي زيليكترون. هنا عندي دو، هنا ما عندي حتى شي مشكل، غنمشي عادي. غادي ندير اف او زائد جوج ديال لي اش بلس زائد نكتبو هادي حتى هي جوج الكترونات. مزيان، غتعطيني اف او دو بلس زائد اش دو زائد جوج ديال لي زيليكترون. من بعد غادي نشوفو بان عندي هنايا جوج ديال لي زيليكترون، عندي هنا جوج ديال لي زيليكترون. غادي نضرب على هادي ونضرب على هادي، كنسامبليفي بها وصافي. دونك كتبقى لي المعادله هي اف او زائد جوج ديال اش بلس كتعطيني اف او دو بلس زائد اش دو. مزيان، هادي هي لو بيلون ديالنا. دابا غادي نحددو، غادي تيرمينيو لي كونتيتي دو ماتيير انيسيال. ملي كتسمى انيسيال كنحددها من داكشي اللي عاطيني في التمرين في الاول، من غير داكشي اللي عندي. يعني كنستعمل غير داكشي اللي عندي. شنو كنعرف انايا؟ عندي واحد لاماس ديال لو فير اللي هو كتساوي لي 2.8 غرام. هذا بالنسبه لو فير. وعندي واحد لو فوليوم ديال داك لا سوليسيون ديال لاسيد كلوريدريك. نديرو اش بلس سي ال موان. شحال قال لي؟ 25 مليلتر. مزيان، وعطاني واحد لو كونسونطراسيون ديال داك لا سوليسيون. شحال كتساوي؟ 1 مول. 1 مول باغ لتر. مزيان، شنو عطاني اخر؟ عطاني لا ماس مولير ديال اف او اللي هي كتساوي لنا 56 غرام بار مول. دونك انا من هاد المعطيات هادو اللي عندي غادي نديتيرميني لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال زيرو ديال اش؟ ديال اش بلس وديال ان زيرو ديال اف او. بالنسبه لاش بلس شنو كنعرف انا على اش بلس؟ كنعرف عليه لو فوليوم وكنعرف عليه لا كونسونطراسيون. ديجا حنا كنعرفو سي ايت ايغال ا ان سور في الوغ كو ان ايت ايغال ا سي فوا في. مزيان، دونك سي عندنا هي واحد، في عندنا هي شحال؟ هي 25، وغنضربها في 10 أس ناقص 3 باش ترجع ليا بالليتر. مزيان، شحال تخرج ليا؟ هي 0.025 مول. مزيان، ها هي الكمية المادة الأولى ديال اش بلس. غنشوفو بالنسبة ديال اف او. بالنسبة لاف او اشنو عاطينا التمرين؟ عاطينا لا باس وعاطينا لا ماس مولار. اوتوماتيكمون كنعرف انا ان ايتيغال ام سور ام مولار. دونك ام صغيرة ديال لو فير مقسومة على ام كبيرة ديال لو فير اللي هي 2.8 ديفيز بار 56. مزيان، غتكون تتساوي ليا 5 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. غير مول. مزيان، دابا هنا حسبنا لي كونتيتي ماتيير انيسيال. دابا غادي نديسينيو لو طابلو ديال لافونسمون، ومن بعد غادي نديتيرمينيو لو رياكتيف ليميتون. هاد بالنسبه لهاد لي كونتيتي ماتيير غنستعملوهم، دونك ضروري نحسبوهم في الاول. دابا باش نديرو لو طابلو ديالنا ساهل. تكتب على هاد الشكل هذا. هنا كيكون عندنا لي زيتا، هنا كيكون عندنا لافونسمون، هنا ليطا انيسيال، هنا ليطا انترميديير يعني او كور دو ترانسفورماسيون، هنا عندنا ليطا فينال. داكور، هنا لافونسمون، هنا كيكون عندنا ليكواسيون دو رياكسيون. دونك لو رياكسيون ديالنا هنايا شنو هي اف او زائد جوج ديال لي اش بلس، ياك كتعطيني اف او دو بلس زائد اش دو. مزيان، هنا كنكتب له هنايا كونتيتي
دو ماتيير. يعني شنو كونتيتي دو ماتيير كتكون هي باش بالمول، يعني اي كل خانة هنايا في هاد لو طابلو هذا كتانديكي ليا بانه بالمول. الوغ بالنسبة لافونسمون، لافونسمون كان عندي في الاول زيرو. لافونسمون كيعني ليا التقدم، بشحال تقدم ليا التفاعل، شحال ديال كمية المادة باش تقدم ليا داك التفاعل. حنا التفاعل في ليطا انيسيال في تي ايتيغال زيرو مازال عندنا ما كاين حتى شي افونسمون، دونك زيرو. دونك ملي كنهضر على واحد تي ايتيغال زيرو وانا ديجا عندي واحد لي كونتيتي د ماتيير، حسبتهم في السؤال اللي قبل ديال تي ايتيغال زيرو ديال انيسيال. بالنسبة ديال اف او ديال اف او هي هادي، غنجي نحطها هنايا ان زيرو ديال اف او شحال كتساوي ليا، هي 5 في 10 أس ناقص جوج مول. مول راني انديكيتها له هنايا مزيان. دونك حتى اش بلس حتى هي هنايا، دونك ان زيرو ديال اش بلس شحال كتساوي، هي 2.5 في 10 أس ناقص جوج. صافي مزيان. من بعد غنمشيو لي برودوي في ليطا انيسيال. في ليطا انيسيال ما كانوش عندي لو برودوي، باقي ما تكونوش ليا، كانوا عندي زيرو زيرو. غادي نمشي ليطا انترميديير. ليطا انترميديير كنهضر على واحد تي اللي هو سوبيريور ا زيرو، دونك ما عرفناش شحال، المهم تي سوبيريور ا زيرو. كنعتبر بان لافونسمون هو واحد لو اكس، واحد لو اكس ما عرفناش داك لو اكس شحال. دونك كنجي هنا كندير كمية المادة ديال كونتيتي ماتيير ديال هذا اللي عندي هنايا ديال اف او اللي هي 5 في 10 أس ناقص جوج، كنقص منها اكس. ولكن كنرد البال الى عندي واحد الكويفيسيون هنايا، مثلا عندي جوج هنا كنضرب انا في جوج، داكور. دونك اكس هنا ما عندي حتى شي حاجه اخرى. هنا بالنسبه لاش بلس عندي 2.5 في 10 أس ناقص جوج ناقص اكس، ولكن كيخصني نضرب في جوج فوا 2. صافي مزيان. بالنسبه لي برودوي راهم تقدموا لينا بواحد لو اكس، داكشي علاش كنكتب اكس اكس، ولكن كنرد البال عاوتاني الا عندي شي كويفيسيون هنايا كنعاود نكتبو هنايا. صافي انا عندي غير اكس مزيان. بنفس الطريقه كنديروها الفينال، اكس 5 في 10 أس ناقص جوج موان اكس 2.5 في 10 أس ناقص جوج موان 2 اكس، هنا اكس اكس. ولكن نرد البال راه اكس راه حنا في ليطا فينال، دونك هذا اكس ماكس اكس ماكس اكس ماكس اكس ماكس اكس ماكس الى اخره انسي دو سويت. دونك دابا هنا رسمت له لو طابلو ديسكريبتيف ديالي. من بعد كتجي ليطاب ديال اننا كيخصنا نخرجو لو رياكتيف ليميتون. مزيان. دونك باش نخرج لو رياكتيف ليميتون عندي 3 زيتاب. 3 زيتاب. ليطاب الاخرى هي فين كنديدوير شكون هو لو رياكتيف ليميت. مزيان. دونك باش ندير لو رياكتيف ليميت كنسيبوزي اون supposons que مثلا FE est un réactif limitant. مزيان. الا اعتبرتو بانه ليميتون، وحنا ديجا شوف ملي كنهضروا على لو رياكتيف ليميت راه كنهضروا على هاد الخانه الاخرى، دونك اي حاجه كنستعملها من هاد الخانه هادي. دونك غنجي للاف او، نجي للخانه ديال الاف او ياك، غنحطها 5 في 10 أس ناقص جوج ناقص اكس ماكس مالهم كنديرو ايتيغال زيرو. دونك الا درتو ايتيغال زيرو شنو، دونك اكس ماكس ايتيغال 5 فوا 10 بويسونس موان 2. داكور. السطر الثاني، المرحله الثانيه هو اننا كنسيبوزيو كو الاخر اللي بقى ليا اللي هو اش بلس اي ان رياكتيف ليميتون. مزيان. دونك شنو عندي، هي 2.5 في 10 أس ناقص جوج ناقص جوج اكس ماكس ايتيغال زيرو. مزيان. الوغ كو اكس ماكس غير هنا نردو البال، هنا نسميها اكس ماكس 1 وهنا نسميها اكس ماكس 2، غير كنسميهم باش كنعرف الديفيرونس بيناتهم. داكور. دونك اكس ماكس هنا في هاد الحاله هادي شحال كتساوي ليا، هي 2.5 في 10 أس ناقص جوج مالها ديفيز بار 2. صافي. وندير لو كالكول ديالي
تقريبا غادي تخرج 2.5 ديفيز بار 2 هي 1,25 فوا 10 على بويسونس موان 2. مزيان. الى لاحظت كنجي دابا هنا في المرحله الثالثه، هو انني كنقارن اكس ماكس 1 مع اكس ماكس 2، شكون اللي كبير وشكون اللي صغير. كنلاحظ بان اكس ماكس 1 سوبيريور على اكس ماكس 2. من هنايا كنقول له دونك لو رياكتيف ليميتون سي شكون هو اللي عنده الاكس ماكس صغيره. دونك شكون هو اللي عنده الاكس ماكس صغيره؟ هو اش بلس، سي لو اش بلس. دونك لو رياكتيف ليميت سي اش بلس. دونك نعرف دابا هنايا عرفنا كيفاش نرسمو لو طابلو، عرفنا كيفاش نحددو لو رياكتيف ليميت عن طريق هاد لي 3 زيتاب. داكور مزيان. شوفوا السؤال اللي من بعد. السؤال اللي من بعد اشنو كيقول ليا؟ كيقول ليا انني خصني نديتيرميني لا ماس ديال الفير ريستون على لا فان دو لا رياكسيون. يعني في لا فان ديال لا رياكسيون، في لا فان خصني نديتيرميني ليه لا كونتيتي، غنديتيرميني لا كونتيتي دو ماتيير ريست، وعاد غادي نديدويري لا ماس. علاش؟ لحقاش انا ديجا عندي ان est égal à m sur m، دونك نخرج انا ان بعدا عاد نحسب له الام ديالو. الوغ غادي نجي غادي نحسب ان ديال اف او، ولكن فين؟ في الحاله الاخيره. غادي نجي غنكتب هذا النيت اللي عندي هنا في هذه الخانه الاخيره ديال اف او اللي هو 5 فوا 10 على بويسونس موان 2 موان اكس ماكس، ياك؟ غادي ندير غادي غير نعوض. حنا اكس ماكس اللي لقينا، شكون هو اكس ماكس اللي دويرينا هنايا؟ بما ان هو هذا اللي هو 2، هو 2. دونك اكس ماكس شحال كيساوي؟ هو 1,25 فوا 10 على بويسونس موان 2. دونك تحت هنا فاش نكون غنحسب غندير 5 فوا 10 على بويسونس موان 2 موان 1,25 فوا 10 على بويسونس موان 2، وغادي ندير الكالكول ديالي غادي تعطيني تقريبا 3.75 في 10 ناقص 2 مول. دونك اشنو لقيت انا هنايا؟ لقيت دابا لا كونتيتي دو ماتيير فينال او لا غيست اللي بقات ليا، اللي بقات في الاخر ديال لا رياكسيون ديالي، ولا في الاخر ديال الدوزاج ديالي الا كان دوزاج. قلنا هنا دابا عاد غادي نخرجوا لا ماس ديالنا. عندنا n est égal à m sur m alors que m est égal à n fois m. مزيان. دونك غادي غير نعوض 3.75 في 10 ناقص 2 مضروبه لينا في 56، غنشوف شحال غتعطي. الا درنا الكالكول ديالنا تخرج لنا 2.1 غرام. دونك لا ماس ديال لو فير reste سي 2.1 غرام. نديرو واحد المقارنه. عندي لا ماس اللي عطانا في الاول ديال لو فير عطانا 2.8، هادي انيسيال. وعندنا لا ماس فينال ولا لو ريست، لو ريستون ديال اف او سي 2.1 غرام. بحال قلتي يلاه مشات ليا 0.7 غرام في داك لا سوليسيون ديالي. مزيان. هادشي ما مطلوباش ولكن غير شرحناه وصافي. دابا هنا بقى لينا اننا غادي نمشيو للسؤال 4. السؤال رقم 4: quel est le volume de H2 qui résulte de la réaction. Donc la quantité de matière ديال H2 qui se forme à la fin de la réaction هو شكون؟ يعني غادي نحسب دابا quantité de matière ديال H2. حيت حنا عندنا H+ في لا فان مشى تسالى ما بقاش، تسالى لينا H+، ولكن ديجاجا لينا واحد ل H2. حنا دابا غادي نحسبوا الكونتيتي دو ماتيير ديال داك H2 ديالنا. مزيان. غنحسبوا كونتيتي دو ماتيير ديال H2. مزيان. H2 الا رجعنا لو طابلو ديسكريبتيف. علاش دابا لو طابلو ديسكريبتيف ضروري؟ علاش؟ لحقاش انديكينا هنايا شكون هو لافونسمون ديالنا. مثلا هنايا H2 كون كانت هنايا جوج اكس ماكس غنعتبروها جوج اكس ماكس، ولكن هنا عندنا غير اكس ماكس. دونك هذا كيتعتبر كميه الماده ولا كونتيتي دو ماتيير ديال H2 ولكن في ليطا فينال. دونك
حنا اصلا ديجا عاطينا في هذا السؤال راه في ليطا فينال. دونك غادي عندنا اكس ان فينال ديال اش 2 هي شنو؟ هي اكس ماكس. و اكس ماكس عندنا ديجا اللي هو 1.25 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول. اوتوماتيكمون انا حسبته بطريقه بسيطه. دونك دابا من هنايا غادي نديدويري لو فوليوم بنفس الطريقه باش ديدويريت لا ماس. عندنا ان est égal à m sur m وعندنا n est égal à v sur le volume molaire. مزيان. لو فوليوم مولير راه هو 24 صافي باش تكونوا عارفينها. دونك هنايا v ديال h2 est égal à quoi؟ est égal à هو n ديال h2 fois v molaire. مزيان. دونك 1,25 fois 10 à la puissance moins 2 fois 24 شحال تعطيني؟ تعطيني تقريبا 0,3 لتر بالسنتيمتر كوب هي اولا بالمليلتر اللي هي 300 مليلتر. هاد المليلتر كنقدر نكتبها حتى سنتيمتر كوب. مزيان. دونك هذا هو لو فوليوم ديال H2. مزيان. دونك السؤال اللي من موراه شكون هو؟ 5. Déterminer la masse du fer disparu qui a réagi. دونك هاد السؤال هذا راه هو اللي درت قبيله. فين درتو هنايا فاش قلت لكم بانني عندنا لا ماس زيرو. لا ماس انيسيال هي 2.8 ولا ماس اللي بقات ليا هي 2.1. دونك لا ماس ديسباري هي هادي هي هي الديفيرونس ديالهم. دونك كتجي تكتبها له هنايا تقول له لا ماس انيسيال ديال اف او est égal à 2.8 غرام ولا ماس ريست اللي بقات لينا هي ديال الفير هي 2.1 غرام. دونك لا ماس اللي هي ماس كي ديسباري سي ام 0 moins m reste est égal à 0,7 غرام. دونك هذا هو السؤال ديالي. دونك 0,7 غرام هي لو فوليوم هي لا ماس اللي ديسبارت لينا في التمرين في خلال هذاك التفاعل. دونك السؤال اللي من موراه قال لنا سؤال واحد: quelle est la masse du fer initial qu'on devrait utiliser pour que le mélange initial soit stoichiométrie. دونك باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا دونك سوا ان زيرو غادي نوضع انايا حيت دابا قال لك شكون هو ديك شكون هي من الاول شكون هي ديك لا ماس اللي حنا في الاول يعني كنهضروا على زيرو. شكون هي ديك لا ماس زيرو انيسيال ديال لو فير اللي دوافت être utilisé pour que le mélange initial soit stoichiométrie. مزيان. لو ميلونج انيسيال غادي نعتبروا غنقول له مثلا غنبدا لنا في السؤال ديالي لو mélange initial est stoichiométrie. Malo veut dire que les deux réactifs شكون هما دوك لي دو رياكتيف هما اف او و اش بلس مالهم سون غادي نعتبروهم بانهم ليميتون. دونك فاش نسمع ستوشيوميتري كنعرف بانني كيخصني نعتبر بان لي دو رياكتيف سون ليميتون يعني بجوج لي رياكتيف غادي يتسالاو لينا في نفس الوقت اون ميم طون. مزيان. دونك اشنو دونك غادي نعتبر غندير ان زيرو موان اكس ماكس مالها غنديرها كتساوي ليا ديال اف او ياك اللي غنديرو وغادي يختفيو لينا لي رياكتيف بجوج يعني غيختفي لنا اف او وغيختفي لنا اش بلس. مزيان. دونك
اش كنديرو؟ غادي نجيو حنا نعتبرو غنمشيو للحالة النهائية ان خاص ان زيرو ناقص اكس ماكس خاص تكون كتساوي لنا زيرو. مزيان. ولكن غادي نجي حنا مثلا شنو كان عندنا في الخانة ديال فينال ديال اش بلس، كانت عندنا 2.5 في 10 أس ناقص 2 ياك ناقص 2 ديال لي اكس ماكس. مزيان. حنا قلنا بان ان زيرو، هنا قلنا بان ان زيرو ناقص اكس ماكس يتيكال زيرو، دونك ان زيرو يتيكال اكس ماكس. مزيان. نجيو هنايا نخرجو اكس ماكس، هذا خلاص راه معتبرينه يتيكالا، هذا كنعتبرو بانه يتيكالا زيرو ياك. دونك اكس ماكس تتساوي لنا 2.5 10 لا بويسونس موان 2 ديفيز باغ 2 ياك. ولكن خصني نلاحظ واحد القضيه، بانني ان زيرو ايتيكالا اكس ماكس، دونك ان زيرو ايتيكالا اكس ماكس. هنا غتخرج ليا 1.25 في 10 أس ناقص 2 مول. مزيان. واش في خباركم بانني صافي راه خرجت كميه الماده زيرو ديال اف او اللي خاصني ندير في الاول، وغتسالى ليا شحال؟ 1.25 في 10 أس ناقص 2 مول. اجيو نتحققوا واش صحيحه ولا لا. باش نتحققوا واش صحيحه نحسبوا لا ماس. حنا ديجا حسبنا لا ماس هنايا، لقينا بان لا ماس اللي غادي ديسباغي لنا اللي غادي اللي مشات هي 0.7. يعني خصني ندير انا واحد الكونتيتي ماتيير ياك، وغادي ديسباغي لنا غير 0.7 وما يشيط لنا حتى شي حاجه. دونك لا ماس ايتيغال لا ماس مولير ديال اف او فوا ان زيرو. ان زيرو هي هادي، دونك هي 56 فوا 1,25 فوا 10 على بويسونس موان 2. هادي اللي حسبناها غادي نلقاو بان 0.7 غرام. الوغ صافي جاوبت على السؤال ديالي. دونك كونتيتي ماتيير ان زيرو اللي غادي ندير في الاول ديال اف او وغادي تختفي لنا مع الرياكتيف بجوج، غادي يختفي لنا اف او اش بلس، هي 1.25 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول كوريسبوندون ام ديال اف او اللي غادي ندير في الاول هي 0.7 غرام. يعني بحال قلتي خصني نجي انا في الاول هنايا في التمرين غادي نعتبر هاد الام هادي هي 0.7 غرام. الا اعتبرت بانه 0.7 غرام في الاخر راه غادي نلقى لي رياكتيف ليميت هذا وهذا بجوج. داكوغ صافي. بالنسبه للتمرين سهله، تندوزو التمرين الاخر الثاني ان شاء الله.